النهارده ربنا يعافينا ويعافيك، ده جاي لك راجل جاي لك من سفر مثلا من اسيوط، واول ما يخش تقول له جعان يعني انت لو حطيت له ابنك هياكل، خد بالك، جعان مين يا راجل؟ ده ممكن يكون بيخلص، خد بالك، تقول له جعان وبعدين يخش يعمل له كوبايه شاي ولا ما تقليش على السكر وشاي كده يعني اي حاجه براد عشان يمشي على طول الله يبارك فيك، خد بالك، وانتوا بتحطوا فيها منوم ولا اي حاجه فيعني حتى كان في واحد زمان مشهور قوي بالبخل عند العرب اسمه ابو نوح، فواحد راح له قاعد معاه كمان جعان يعني، وقال لك نروح عند واحد كده يضيفنا والعرب اهل كرم، فهو ما يعرفش ابو نوح، فدخل عنده، فاول ما دخل عنده قاعد معاه من الصبح لحد بالليل، ان الراجل لا ياكل ولا بياكل ضيف، فقال سبحان الله يمكن الراجل صايم ولا بتاع، مفيش خالص، ففضل معاه لحد بالليل مفيش اكل، في الاخر قال له يا ابو نوح والله ان الموت اصبح قريبا مني، خلاص قربت اموت من الجوع. قال له جعان؟ قال له اه والله. لا اله الا الله. طب ما قلتش ليه الصبح؟ ما انا بحسبكم انتوا تاكلوا انتوا كمان، قلت يمكن هتاكلوا واكل معاكم. راح جايب له الرغيف ده الراجل وصفه في بيتين من الشعر، خد الرغيف يحاول ياكل منه، طب ده بيتاكل منين ده؟ مش يعني لازم يكون في كتالوج طبعا. راجل يبص مش مفيش، فقال يجوع ضيف ابي نوح بكرة وعشية، اجاع بطني حتى وجدت طعم المنية اللي هو الموت، فجاءني برغيف قد ادرك الجاهلية فاخذت الفأس كي اكسر منه شظية، ما ما يكسرش منه بالفأس، قلت اكسر حتة حتى نبل كده لما ولا حاجة، فاخذت الفأس كي اكسر منه شظية، ثلم الفأس وشد رأسي وانكسرت مني الثرية. كل ده راح ضحية الرغيف، خد بالك، ربنا يعافينا ويعافيك. يعني ده برضه اخ كان عازم اخ يعني مش عازمه، لا هو كان قاعد بياكل، فجأة طرق الباب، فالمهم دخل عليه اخ يا فاضل كده، فالتاني طبعا كان بياكل، مش معقول ده جاله ضيف برضه راجل كريم يعني، اتفضل يا اخي، قال له والله العظيم على الاخر بطني مفيش لا اشبه مسلكك. قال له اخي بارك الله فيك يا اخي، اكبر الزر ربنا يحفظك، يعني بدل ما اقعد اكل لوحدي كده وتقعد تنقع عليه، يعني اتفضل ربنا يبارك فيك. قال له والله العظيم لا اشبه مسلك، لسه واكل الان واين على الاكل ده. قال له طب بس سلمني كده، انزل ازز معاك. قال له خلاص ماشي، فنزل بقى وازز، واخد بالك، فخلص على الاكل كله، فالاخ راح بصيصه كده قال له طب ربنا يبارك فيك ويحفظك ويخليهم لك يا رب، بعد كده بقى ازز في بيتكم وتعالى كل عندي، بعد كده بقى ازز في بيتكم وتعالى كل عندي.